خلينا نتكلم. كلهم معلومة. خلينا نتكلم. اي مو رجما بالغيب، ما يخالف تتكلمي، تكلمي مو رجما بالغيب، ما قلت شيء. يعني خلاص ما يخالف تتكلمي، انا ما قلت رجما بالغيب. الله يخليك. 600 واحد من الارهابيين، الشعب هذا اللي نزح واللي تهجر واللي احنا مقابرنا مقبره السلام رجما بالغيب. خلينا نكون واضح للشارع العراقي. ست عالي الله يخليك، يا واضح للشارع العراقي. 61 من الجنابيين اخذوهم حزب الله وما حد يدري بيهم وين. اذا نفتح هذا الموضوع ما راح نطلع ولا نطلع. لا انت قاعد تخلطين، لا انت قاعد تخلطين اوراق. انا سالتك ست عالية، ست عالية سالتك سؤال واضح. ست عالية انا سالتك سؤال واضح، هل يريد التحالف الوطني تفصيل يعني هذا المؤتمر؟ تريد تمارس، ست عالية سالتك سؤال. انا على موقف التحالف الوطني بس جاوبيني عليه ارجوك. بس تريدني ما ارد. لا ما ارد. لا اذا تريدني ما ارد فماكو داعي. ردي بحدود عنوان الموضوع ارجوك، ردي بحدود وتحدثي بما تشائين.